السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا اليوم المستمعين ديالنا كيفاش عاملين مزيانين سيدي نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي أفضل وأحسن الأحوال وأنتم تشاهدون هذا الفيديو. هذه الجمبة غادي نقشروها إن شاء الله تعالى. تعرفوا كيفاش نقشروها؟ جمبة مزيانة اللي ما تبارك الله شي حاجة مالية تبارك جمبة مزيانة. إذن سيدي غنشرحو في التقشير ديال الجمبة، نشرحو في العمل ديالها. جمبة تبارك الله هي مزيانة تبارك الله.